يلا بينا عشان نشتغل اول غرزه معانا في الشغل بتاعنا. شايفين الخيط ده؟ اجي كده وهلف او همسك الخيط بتاعي بالشكل ده، تمام؟ ده كده بيبقى مهوي، يعني الشغل بتاعي او الخيط بتاعي بيسحب من هنا بالشكل ده كده. هاجي همسك كده الخيط بالشكل ده، تمام؟ الصباع ده هيبقى عليه الخيط ده، والصباعين دولت هيمسكوا هنا. ده بدايه الشغل، همسكوا بدايه الشغل من هنا. بعد كده هاجي كده هنزل بالابره تحت الخيط وهسحب بالشكل ده. ده اول سلسله عملتها معايا. تاني هنزل بالابره تحت الخيط وهسحب بالسناره. كمان مره هنزل بالابره تحت الخيط وهسحب الخيط بالشكل ده. وكل ما السلسله بتاعتي تكبر ايدي بتطلع معاها بالشكل ده. هنزل وهشد، هنزل وهشد، هنزل وهشد.